يعني كي كتشوفوا معنا في هذه اللحظات توقيف المباراة بعد هذا الشغب الذي وقع هنا بمدرجات الملعب بشير، في المقابلة بين شباب المحمدية. كما كتشوفوا معنا في هذه اللحظات لا حول يعني العناصر الامنيه، يعني كيف كتشوفوا معنا، لا حول ولا قوة الا بالله. حنا علاش كنا كنتكلموا كنقولوا علاش؟ يعني يعني مجهودات جبارة اللي قاموا بها الاجتهادية رجال والاحترافيه الأمن ديال في رجال الشرطة بمدينة المحمديه، برافو بعد عليهم، الشغب برافو الذي عليهم. وقع الآن، يعني محجوز السيطرة عليه يعني بكل احترافية صراحة وكل قوة. ترفع لهم القبعة صراحه. من اجل توقيف شوفوا على محجوز يعني المتسببين في هذه لحظة الكارثة. تفتيش كما في كتشوفوا معنا على النقطة المباشر. اللي يعني العبور ديال الجماهير، يعني ديال الدفاع الحسن الجديدي. يعني صراحة لو ما كانتش الخبرة العالية والدور المهم يعني ما غاديش يحجزوا هذا الحجز. bravo bravo رجال الامن مدينة المحمديه، برافو. هذا الشيء خطير هذا الشيء.